أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة كندا والعالم. شكرا للجميع من أي بلد كيشارك هذه القناة وكيدعم القناة، شكرا لكم. في هذه الحلقة كيف شفتوا من العنوان دائما نبقاو في المواضيع اللي كتهم الناس على كندا. لماذا؟ علاش الناس كتفضل كندا على أوروبا، سيرتو الدول العربية؟ ورغم أن أوروبا راه قريبة للدول العربية، أقرب 3 سوايع، ساعتين، 4 سوايع، 5 سوايع بين القارة الأوروبية والدول العربية. كان المغرب 40 دقيقة في إسبانيا ميم با. الجزائر، تونس، مصر، الأردن، أي دولة 4 سوايع، 3 5 في أوروبا. ورغم ذلك الناس كتفضل كندا اللي بعيدة من المغرب كمثال. لكندا 7 سوايع في الطائرة. دول أخرى قد ما كتزيد في الشرق قد ما كتزيد، يعني 8 سوايع، 9، 10 غادي. مصر وراك غادي 10 حتى 12 ساعة في الطائرة. يعني التنقل بالطائرة مكلف كثيرا لأنه غالي. ما تنسوش ناخذ كمثال دولة كالمغرب، طائرة كتوصل حتى 1000 800 900 1200 1300 أورو في شهر في الصيف الفرد الواحد. وكاينين دي بي تذكرة الطائرة من المغرب ولا غيرهم كالدول المغاربية الأخرى كتمشي من أوروبا كتوصل 40 أورو 50 أورو، بحال رايان اير، وما غاديش ندير لهم إشهار ولا غيرهم. 40 أورو كتمشيك في إسبانيا، في أمستردام، في حنا 1300 أورو. ورغم هادشي كندا فيها البرد مقارنة مع إسبانيا، إيطاليا، فرنسا، سويسرا، ولا بلجيكا. جو وي بارد شوية، ولكن ماشي بحدة ديال كندا. كندا باردة بمعنى كلمة، كتوصل حتى ناقص 30، ناقص 20، ناقص 40 في الشتاء وفي الثلج. ورغم هاد الظروف الدول العربية كيفضلوا كندا. علاش؟ هذا هو السؤال. علاش كيفضلوا كندا رغم هاد الظروف اللي ماشي محفزة وقاسية كمقارنة مع أوروبا، وكيبغيو يجيو لكندا؟ كاينين الناس كنعرفهم وشفتهم وكنشوفهم حتى في القناة الأخرى ديال باب كندا اللي كتهتم بالهجرة. الناس كتفضل أنها تهاجر من أوروبا تجي لكندا. بعض المرات كنسأل راسي علاش، شنو. وانا كنت كنعرف أوروبا وزرت أوروبا واستقريت فيها بعد المدة، كنعرفها. يعني أوروبا من البلدان المتقدمة، كتبقى قارة متقدمة، ماشي ما كنقارنوش بآسيا ولا إفريقيا، راه دول متقدمة سيرتو بحال الدول الاسكندنافية ولا غيرها. علاش هذا الرغبة المجيء إلى كندا؟ سر ما فهمتش علاش. ربما كنقول واش حب الناس كتبغي يعني حب الاستطلاع، الاستكشاف، تشوف بلد آخر ربما، ولكن ماشي كل شيء. يمكنش حتى مستقر سنين، 10 سنين بلجيكا، ولا حتى راحت الفرنسيين وي اون ميم طون، ولا البلجيكيين الاصليين يعني لي بيغلان ولا البلاد، ولا الايطاليين الاسبانيين كيهاجروا لكندا. علاش كندا؟ سؤال كطرحوه. علاش كندا؟ شنو اللي فيها احسن واكثر من الدول الاخرى رغم هذه المساوئ اللي تكلمت عليها في البدايه؟ لأن ما تظنش أن راه إسبانيا داك الجو جميل في الجنوب الإسباني ولا الجنوب الإيطالي راه ما غاديش تلقاه في كندا. بكل صراحة راه الناس هنا الأغنياء ديالهم والناس اللي عندهم إمكانيات وداك الشيء، راه الحلم ديالهم الأول كيمشي للباهاماس، كيمشي لجنوب إيطاليا، جنوب إسبانيا، جبل طارق، كيشرو دي ريزيدونس، كيمشيو لموناكو وكيستقروا تما. كيمشي 6 شهور 4 شهور، كيرجع هنا 3 شهور شهرين، كيمشيو. هذه هي الفكرة ديال الناس الكنديين. راه ملي كيديروا شويه الفلوس، نكون معكم صريح، ولا كيربح في اللوطو، نقولها لكم مباشرة، ولا كيولي غني. كيف قلت، ربما ديك الفكرة ديال كندا أن راه ممكن تحقق فيها جميع الأحلام ديالك، وتحقق فيها ديك الكفاءات، وتحقق فيها شي حوايج اللي ميمكنش تحققهم في أوروبا. ربما هذا سبب الناس كيفكروا فيه. أسباب كيف كنعددها دائما، ولا كتقول راه كندا فيها جميع الحقوق وأكثر من أوروبا. ربما الناس كتفكر هكا،
وربما ديك الفكره ديال ان في كندا كاينين ممكن تعمل المال فلوس اكثر من اوروبا، بصفه ان راه هي في القاره الشماليه يعني في امريكا ولا القرب ديالها من امريكا. كاينين اسباب وكنقدروا نقولوا هاد الاسباب الثلاثه علاش هاد الرغبه ديال الناس سيرتو حتى الناس المقيمون في اوروبا كيبغيو يجيو لكندا. كنسال هاد السؤال هذا وماشي عيب باش نعرفوا علاش. حاولوا. اول حاجه راه ديك الفكره ديال انك غادي تجي هنا وتحقق كل شيء راه غلط. راك انك في مهندس في بلجيكا ما توليش مهندس هنا في كندا. خصك واحد سنتين ديال الاعمال ودراسه من جديد ودير اختبارات باش يقبلوك. يعني ما كيعترفوش بالدبلومات واخا تجي من بلجيكا ولا تجي من سويسرا ولا تجي، ما يعترفوش لك. الدول العربيه نفس الشيء، كنتي طبيب نفس الشيء، كنتي ارشيتكت نفس الشيء. يعني خصك تكون مستعد دوز واحد 3 سنين ديال الدراسه والعمل وشويه الاداب لا قبلوا ان يقبلوا وتنجح في الاختبارات باش تولي كطبيب. هذا مثال. جميع الاعمال المقننه ليميتي ريغلومونتي كلهم بنفس المشكل. خصك تكون مستعد لهاد الامور هادي. الوغ الواجبات كتقول ربما هنا كاين حقوق اكثر من اوروبا. فوق اوروبا فيها الحقوق وكاينش هنا في كندا كاينين الواجبات اكثر من اوروبا. ارجع دائما للضرائب. كندا لو طو ديال لامبوزيسيون ديالهم اكثر من اوروبا، سيرتو كيبيك نقارنها بفرنسا ولا بلجيكا ولا. ونزيدكم حاجه الناس اللي ما عارفينهاش، الدخل الفردي. هذه ربما راه الناس ما كيردوش ليها البال. الدخل الفردي يعني الدخل الفردي في كندا قل من الدخل الفردي في الدول الاوروبيه. وي ما تمشيوش غالطين. خذوا كمثال استاذ هنا، استاذ ديال التعليم الابتدائي كيعطوه 40 45 حتى 50 الف دولار في الشهر. نقولوا 50 الف دولار. 50 الف دولار راه زوينه، يعني بحال قلتي 40 الف اورو، ولكن حيد منه واحد 26% ديال الضرائب اوتوماتيكمون. راه هي في كونطرا 50 ولكن ملي كتدخلك الكونط ديالك ما كتدخلكش 50، كتدخلك واحد 40 بحال هكاك 42، يعني 35 الف اورو تقريبا بحال هكاك ولا 36 كاستاذ. كنظنش استاذ ديال التعليم الابتدائي في فرنسا راه كيشد اكثر من 35 الف اورو في السنه، ولا في سويسرا ولا في ستوكهولم ولا في النرويج ما نظنش كيشد 35 الف اورو. وي ما تمشيوش. هذا كمثال. يعني الدخل الفردي ديال المهن اللي كتشوفوا راه قل من اوروبا. اوروبا عندهم مدخول اكثر. نرجعوا للمساعدات الاطفال، حيت بزاف الناس غالطين كيسحبوا كندا راه كتعطي مساعدات كبيره وبدين. نو، انا قارنتها ببلجيكا فرنسا ولا بسويسرا، سيرتو الدول السكندنافيه السويد والدنمارك. شوفوا على الدنمارك كتعطي تقريبا اكثر من كندا 20% ابوبري اكثر من كندا. الا كانت كتعطي الطفل كمثال 1000 دولار هنا في الشهر، 1000 دولار ملي كيشتغلش. الا كنتي كتشتغل كتاخذ عليه 100 دولار ولا 50. ردوا البال، كنتي كتشتغل 100 دولار في الشهر 150. سا ديبون السالير ديالك، المدخول ديالك في السنه انت والزوجه ديالك، المدخول العائلي كنسميوه غوفني فاميليان. في الدنمارك ولا غيرها كيعطيو اكثر. كنظن كتوصل حتى 1100 1000 اورو. 1000 اورو هي 1500 دولار، حيت الاورو راه 1 دولار 30 ولا 1 دولار 40. هذيك امثله. واش ممكن تحقق فيها كل شيء؟ صعيبه. هنا كندا خصك تفهموا واحد القضيه فيها لي لوبي كيتكلموش عليها. كاينين شي انشطه ما تقدرش تمشي لهم انت كمهاجر. ماشي يقولوا لك ممنوع، نو حقك، ولكن كيفاش تدخل لهم تما كاين السؤال. دي لوبي يعني الا ما كنتيش غادي نقولوا له حنا بالعربيه ولا بالدارجه واش حاجه بحال فيها الوساطه بطريقه غير مباشره، هما كيسموها ريفيرونس. كمثل الميديا ما تقدرش تمشي ليها واخا تكون عندك الفلوس. ترونسبور، داك الترونسبور اللي كيهضروا يتكلموا علينا ترونسبور ماريتيم ولا ترونسبور شي حاجه دي ريغلومونتي، صعيب باش تدخل له. كاينين امثله
كيفاش نقولوا ديزوتوريزاسيون في بحال التيليكومونيكاسيون ولا شي حاجه، شي مشاريع كبيره ما يعطوكش، ماشي يقولوا لك لا، ولكن صعيب ويصعبوا عليك ويدخل في اجراءات، وداك الشيء خصك تكون من دوك لي زيليت. سيرتو في كيبيك ولا في كندا، راه كنقول لكم الصراحه بالنسبه للناس اللي كيقولوا الاستثمار ما استثمار، علاش اغلبيه المهاجرون فاش كيستثمروا في جوج الحوايج، العقار، كتشري منازل وتشري وكاع عندك فلوس، ولا كيديروا دي تيت زافير، يعني انشطه تجاريه اللي ما كيبغيوهاش موالين البلاد، دي بانور يعني مول حانوت، دايرين حانوت في العربي الدارجه، ولا بقال، ولا بتي ريستورون ليباني ماروكان جو سي با تونيزيان، دي ريستورون يعني في الاكل ديالك. هاد الانشطه الصغيره بهذا المعنى. اما باش تدخل الانشطه الكبيره صعيب، واخا تكون عندك فلوس صعيب، وكاينين بزاف الحوايج اللي مسكوت عليها اللي صعيب واخا تبغي تدخل ليها ما تنجحش فيها، لان ما يتعاملوش معاك بواحد الطريقه غير مباشره. هنا دونون ماشي تقول لي علاش بحثوا، علاش؟ لان هاد الامور كيصطدموا بها الناس ما عارفين. سول اي واحد كيجي يستثمر هنا راه كيمشي للعقار ولا الانشطه التجاريه الصغيره. نعطي مثال، تعمل كلينيك بريفي، يلا كلينيك ميديكال صعيب بالنسبه للمهاجر، وين كلينيك، يلا كلينيك دونتير كبير صعيب. تعطيني كاينين دي من غير الكلينيك، كاينين انشطه تجاريه رياضيه كبيره، دي صال سبور كبيره ولا شي حاجه صعيب. واخا حنا في الدوله ديالنا شيء عادي، هنا صعيب، تلقى عراقيل وتلقى مشاكل، وتسال راسك واش عيشوا عندك الزبائن. هذا سؤال الله اعلم. يعني بديك المنظور وديك النظره ديال انك راك تقدر تحقق اي حاجه هنا مقارنه مع اوروبا، لا اظن. سال راسك وبحث، كاين شي حوايج كثيره ما نقدرش نتفصل فيها كلها، لكن مقارنه مع اوروبا، الجاليات في اوروبا، فرنسا شفتهم، في اسبانيا، في ايطاليا، في سويسرا، في السويد، عندهم انشطه كبيره، عندهم مصانع، عندهم كينتجو هنا ما كاينش. نمشيوش بعيد، مصانع ديال المهاجرون، يعني مهاجر عنده مصنع كبير ما كاينش، الا شي استثناء، اللي كاين شي مقاطعه انا ما عرفاش الله اعلم. حنا كنهضروا على العموم، يعني لا ماجوريتي بشكل عام، اغلبيه، ماشي تقول لي واحد في 5 المليون. يعني ما تقدرش. هذه في الانشطه التجاريه. كيف تكلمت في القضاء ما كاينش مهاجرون، حتى في المحاماه قلال شويه، وكلاء ما كاينينش، البروكيرور ما كاينينش، كنهضر العرب. وزراء ما كاينينش عرب، كاينينش. بزاف الامور اللي صعيبه. يعني ديك الكلمه تقول لي علاش اوروبا وفرنسا ولا غيرها، راه وزراء من المغرب، من الجزائر، من تونس، كاينين من لبنان، من وزراء في هولندا، في بلجيكا، في السويد، ما عندناش. انا في كندا كان واحد ماشي عربي، عربي من الصومال، جا لاجئ ولا وزير الهجره فيدرال، ما بروفانسيال اوبليسال. بروفانسيال يعني كيبيك ولا الاخرين كل كيبيك، ما عندناش شي وزير من اصل عربي بتاتا، والو. مستشارون وبليسا. ما نطولش، كنظن هذه الحلقه تعجبكم وتعطيكم نظره حقيقيه على كندا. شكرا لكم والى الحلقه المقبله، الى اللقاء.